اليوم راح نتحدث عن كيفية إصلاح قاعدة بلاك سويتش اللي يعطل بها مكان البرغي اللي يثبت به البلاك سويتش. مثل ما نشوف هذا مكان البرغي طبيعي ما عاطل، البرغي يمكن تثبيته. الأشياء اللي نحتاجها في عملنا هو دريل وصمغ أو سيليكون أميري وبارينة حجم 6 وتشوي حجم 6 وبرغي خشابي. عادة هو مكان البرغي يتحمل التشوي رقم 6 بس من الأمام فتحة ضيقة يحتاج نوسعها باستعمال الدريل مثل ما راح نشوف. هذا بلك موجود بالجدار ولا يمكن إخراجه للتصليح، لذلك مثل ما نشوف البرغي ما يثبت، مثل ما نقول باللهجة العراقية مسولك. الآن نوسعه باستعمال الدريل باستعمال بارينة رقم 6، توسيع بسيط حتى نقدر ندخل التشوي رقم 6. بعد ما وسعناه نخلي سيليكون أو صمغ، أفضل هو صمغ أميري حتى يكون أقوى من السيليكون. بعد ما خلينا السيليكون أو الصمغ مثل ما قلنا أفضل شيء هو الصمغ الأميري، نيجي نخلي تشوي مكان البرغي، مكان اللي وسعناه، ونتركه إلى ينشف الصمغ. بعد ما نشف نشوف احنا هسه صار يمكن أن نثبت البرغي الخشابي، جربة تجربة فصار ممكن نثبته. لذلك هسه راح نثبت البلاك سويتش بصورة صحيحة.